ليه بنرتاح ونحب ناس معينين اكتر من غيرهم؟ اكتر تفسير دخل دماغي للموضوع ده اننا بنحب الناس اللي واحنا معاهم بنطلع احلى ما فينا، حنية وذوق وجدعنة ولطف. ناس بتخلينا نكون هاديين طيبين ونسخة احسن من نفسنا. ببساطة بنحبهم لانهم بيخلونا نحب نفسنا واحنا معاهم. وعلى العكس في ناس وجودهم مرهق، بيطلع مننا عصبية وضيق خلق وغضب. دول طبيعي نبعد عنهم ونقفل منهم، علشان النسخة اللي بنبقى عليها معاهم مش بنحبها، واحنا دايما بنميل للي يخلينا نحس اننا احسن. وصلى على النبي.